Salut salut. باهي، باش نواصلو في ال navigation. Donc حضرت projet جديد سميتو navigation course كالعادة. باهي، ما تنفصل كل شيء. قبل خلينا نزيد main ونسميها screen screen start. This one will be stateful. علاش؟ خاطر باش نحط فيها text field. وباش نحضر زادا result screen، result screen اللي باش تكون stateless، باش نعمل فيها affichage. باهي، نرجع تو لل home تاعي، نفسخ. باهي، نمشو direct main run app const material app home. باش نمشي direct home screen. Okay، باهي، في ال home screen باش نعمل، قبل ما نبدا في ال navigation خلينا نتعلموا حاجة جديدة اللي هي text field. Text field باش نتعلموه تو، باش نشوفو كيفاش نستخدموه. Donc هنا باش نخرج direct scaffold body. باش نحط text field و text و bouton. باهي، نحطهم في padding، نحطهم كل في padding، مثلا child. شكون عندي؟ Column، column. شكون في children؟ Children شكون عندي؟ Text field تاعي. شكون عندي؟ نعمل مثل height 10 بيكسل. وباش يكون عندي text فارغ pour l'instant. باش يكون عندي bouton elevated button icon، كيف كيف long press باش نخلوه فارغ، label to show data، text show data. شكون عندي؟ شكون عندي؟ Icon، نحطو icon text point text field. Pour l'instant const const، هذا خليه const. و باش يكون عندي شكون؟ نزيدو نعملو bouton اخر نحضروه باش بعد نبعثو بها ال data، elevated button icon label text send to next page. و icon icon dot arrow. White outline. I guess that's it. باهي. Voilà، هذه l'application تاعي، هذيك ال show data، هذيك send data، هذا text field نتاعي. نحطو لوطا شوي، باش نحطو لوطا شوي تفتحش كيش. كل معلومة في safe area. اي voilà، به. هذا ال text field اللي هو ديما نتعرضوا له في برشا حالات وفي برشا خدمة، باش تسحق soit tu vas saisir des données، soit باش تبعث des données، باش تعمل formulaire، باش تعمل حاجة. Donc في الموبيل نتعرضوا له برشا. Donc هنا text field نجمو تاعنا شوية decoration، input decoration، hint text مثلا، hint text باش نقولو please give me your name. نقسم screen باش نشوفو ال résultat direct. Voilà، هاوينو غادي قالك please give me your name. Once تبدا تكتب يتنحى. وثم بالطبيعة زاد عنده كيف كيف نجم تعمل له style زاد، هاوي hint style كيف كيف. باش نخدمو مثلا تو label text، باش نقولو username مثلا. باهي، شنو ريتها الفرق من ال username؟ مثلا supposons username غادي تحطها يبقى. باش نجم نزيدوه، نجمو نزيدوه prefix مثلا. Voilà، prefix icon، prefix icon، نحطو icon، icons dot person مثلا، person two. هاني ولت عندي icon. شنو نجمو نزيدوه؟ Border، نعطيها مثلا outline put border عادي ولا فيه bordure كامل. Donc نجم تحكم فيه كيما تحب انت. نحنا شنو نحبو تو؟ نحنا نحبو on va saisir un texte ici. وقت اللي نكتب show data تخرج لي في بلاصة ال texte هذا اللي حطيناه هنا. كيفاش باش نستعملوه؟ Text field عنده control، ال controller هذا هو اللي détecter مثلا، ال controller هو اللي سهل لينا حياة. ال controller شنو هو ال rôle نتاعو؟ كي تقرص انت هنا ال clavier تخرج، كي تبدا انت تكتب ال frame قاعدة تتبدل ويخرج لك في l'affichage. هذاك علاش استعمل stateful، خاطر قاعدة تتبدل هنا l'affichage. فيه les méthodes نتاع ال input وال output اللي نجمو نستحقوهم في ال text field. Donc باش نخدم ال contrôleur نتاعي، نجي نقول هنا final text editing control، وين نسميه مثلا my control equal text editing control. وتوا نجي هنا نحي const تاعي. كي نجي نشوف هنا في ال text field، سامحوني لحظة، تمشي كي نعمل control espace contrôle نقول شنو هو خويا؟ نقول je vais l'associer à my control. نعاون contrôle باهي. في ال texte هنا نجي نقول my control. Point text. نجي توا، طبيعة مش باش تخدم كي نقص 10، مش باش تخرج. علاش؟ خاطر ما يعرفش اللي ثم صارت update لل build function بتاعي هنا. Donc نجي هنا في ال bouton هذيك show data، في ال on pressed نعمل حاجة بقى set state. Déjà من القصة set state. كل ما نقول ال résultat نتاعي باش تخرج لي. باهي، هذه حاجة. باش نجمو نزيدو snack bar. Snack bar هو توست في الاندرويد. فازا snack bar، يجي نوريكم snack bar. Snack bar هو شنو؟ هو كل l'alerte الصغير اللي يخرج. كيفاش نعمل؟ Scaffold messenger déjà تخرج déjà context يرحم والديه، نقولو show snack bar. Snack bar نتاعك باش يكون de type snack bar. ال content تاعو déjà نخرجها لك. نقولو راني نحب text اللي هو my control dot text. نجي توا نكتب hello، كي نقول له show data، ها هو ال snack bar خرج. بالطبيعة ال snack bar في ال Flutter نجم نزيدو des boutons. نجم بعد نعمل configuration نجم نزيدو des boutons undo مثلا، باش تعمل انت اكسيون نخرج لك snack bar لمدة 4 ثواني، اذا كان مثبت انت بالحق تحب تسوبريميه ولا لا. Also مثلا هنا نجم نزيدو، نجم كي نعطي entrée نحب ال clavier تختفي مثلا. خاطر pour l'instant كي تكتب ما تختفيش ال clavier. Parmi هو ثم برشا plusieurs façons معناها باش تخلي ال clavier hide keyboard. Parmi الحوايج السهلة هي focus scope. Focus scope of context، juste نقولو unfocus، control S، نجي نكتب flight is cancelled، وكي نقول له show data clavier تختفي و snack bar تاعنا. Donc هذا ال text field وين نجمو نستحقوه وكيف به. بالطبيعة بعد باش نعملو form text field، باش نعمل مثلا username، age، password، كذا، باش نحطهم في form. توا ال façon توا نحنا حاجتنا باش توا الكتيبة دي flight is cancelled، كي نكليكي هنا send to next page نحبها تمشي لل result page. Donc هنا باش نخدمو بحاجة بسيطة، باش نبدو بال façon la plus simple اللي هي خويا باش نخدم ب les constructeurs نتاعي. باش نجي هنا final string message type string نسميه message، نجي نديكلاري في ال constructeur نتاعي required this dot message، وهنا scaffold the center child text، text باش يكون message. كي نرجع لل home screen في ال elevated button شو نقول؟ Navigator point push context routes material page routes builder. من غادي في ال builder شو نقول له؟ Context arrow function go to. Result screen. بطبيعته باش يطلب ال message. بالطبيعة ال text أنا نجم نحطو في variable ونبعثو كيما نحب، نقولو هكا. هذه هي ال façon الأولى using navigator. نجرب flight is cancelled، next، send to next page. Flight is cancelled. ونجم نخدم كيما شفنا قبلها في ال named routes، نجم نخدم بال arguments. ترى جربوا انتم اخدموا بال arguments وقولوا لي. خلينا نتعدوا لل next اللي هي text field form.